السلام عليكم، جيسبر تكونوا كامل بيا. اليوم ندخلوا بروجي دوزيام تاع فرونسي اللي هو لو تكست ارغيومونتاتيف. دونك كاين يقولوا لي اسكو التكست ارغيومونتاتيف وحده وديبا وحده. دونك لا هو لو بروجي هذا دو اسمه تكست ارغيومونتاتيف. ومن بعد لداخل كاين لو ديبا، من بعد عندنا لا كونسيسيون، عندنا لا ريفوتاسيون. فهمتوني؟ نبداو هنايا مع لو ديبا دي. هنايا عندنا دو بوين دو فيو ديفيرون، عندنا دو بريز دو بوزيسيون. دونك كاين رايين مختلفين، كاين راي تاع المؤيدين للفكره وراي تاع المعارضين للفكره. ياك هذا واش راح يكون في لو ديبا دي في النص تاعو. داكور. ومن بعد عندنا قالك ارغيومونتي هي دوني دي بروف ريزون. دونك تارغيومونتي انك تمد البراهين بور كونفينكر بيرسوادي، دونك باش تقنع. داكور. ومن بعد لا فيزي تاع لو ديبا هي argumentative pour convaincre. Donc هنا لازم زدنا لها pour convaincre parce que l'appel تاني c'est un texte argumentatif. ياك بصح في l'appel نقولوا la visée elle est argumentative pour faire réagir et agir. ياك يعني باش تحسس القارئ من بعد ترجعو يدير ردة فعل. هذه هي لا ديفيرونس بين لابيل و لو ديبا. لابيل دونك لوتور راهو يمدلنا لي زارغيومون الحجج باش يعني يحسسنا، ومن بعد نديرو عفسه ياك باش نتحركو نديرو ردة فعل باسكو راهو كاين ان بروبليم راهو صاري، ومن بعد هو يديرنا لابيل تاعو باش نحلو هذاك لو بروبليم. ياك بصح في لو ديبا لا لو ديبا يمدلنا دي زارغيومون باش يقنعنا. داكور. دونك هذه هي لا ديفيرونس بين لابيل و لو ديبا. داكور. هما في زوج سي دي تكست ارغيومونتاتيف بصح يختلفوا في لو بوت تاعهم ماشي كيف. داكور. لا بيان هنا قلنا ارغيومونتاتيف بور كونفينكر. ومن بعد عندنا هنايا لانتونسيون دو لوتور. دونك هذه قادره تجي اون كاستيون في الديبا، يقول لك كال لانتونسيون دو لوتور، يقول له الي ارغيومونتي بور كونفينكر لو ليكتور سور، وتكتبوا الموضوع تاع النص هنايا على واش راهو يهضر. ياك دوكا راح نشوفوا لو بلان تاع الديبا. دونك قلت لكم ديجا افون علاش نقراو لي بلان هادوما باش تعرفوا على النص هذاك، باسكو دوكا في التكست ارغيومونتاتيف عندنا ديبا تاع دو بوين دو فيو، كاين لا كونسيسيون، كاين لا ريفوتاسيون. ياك تاني يعاونكم تاني في الكونتوندو تولوا تعرفوا لي بارتي تاع النص، ومن بعد تعرفوا واش راكم رايحين تحطوا في الديفلوبمون. داكور. دونك نبداو هنايا في لو ديبا. عندنا ان بروبليم بوزي، مع الاول يعطينا مشكله، دي فوا تجي فراز انتيروغاتيف شغل تجي جمله استفهاميه. ومن بعد عندنا لا تيز. هنايا لا تيز يمدونا لي زافونتاج اللي هما الايجابيات. هنا راح يكون الراي تاع المؤيدين للفكره هذيك. ياك بوين دو فيو دي بارتيزان مؤيدين. ومن بعد يمدلنا لي زارغيومون الحجج سويفي بار دي زيكزامبل إليستراسيون. دونك يزيد معاها امثله وتوضيحات ياك باش يقنعنا. ومن بعد annoncé par les articulateurs de l'argumentation. Donc يستعملنا تاني les articulateurs de l'argumentation. donc كي يكون راح يارغيومونتي. ومن بعد عندنا هنايا utilisation de vocabulaire amélioratif. donc هنا راح يستعمل vocabulaire amélioratif اللي هو positif. ياك دونك هنا عندنا défendre soutenir، donc اللي هما انك تدافع. ياك لي بارتيزان هما لي ديفونسور المدافعين. ياك المدافعين عن الفكره. من بعد مور ما مدلنا هنايا الراي تاع المؤيدين ولي زارغيومون ودارنا توضيحات، وبعد تجي لا ترانزيسيون باغ اكزومبل مي اور ولا سيبوندون. دونك باش ينتقلنا من الراي تاع المؤيدين الراي تاع المعارضين راح يستعملنا اون ترانزيسيون اللي هي شغل انتقال. ياك دونك هنا مدلنا راي تاع المؤيدين ومدلنا لي زيكزامبل وعطانا لي زارغيومون، ومن بعد راح يروح تاع المعارضين يقولنا مي، هنا استعملنا لوبوزيسيون. ياك ومن بعد يروح للراي تاع المعارضين. هنايا عندنا لونتيتيز. هنايا راح يمدلنا لي زانكونفينيون اللي هما السلبيات تاع الفكره هذيك. هاوليك لو بوين دو فيو دي ديتراكتور. دونك بوين دو فيو تاع ديتراكتور هو راي المعارضين. داكور. من بعد راح يمدلنا لي زارغيومون الحجج utilisation de vocabulaire péjoratif. دونك راح يستعملنا بك vocabulaire péjoratif اللي هو نيجاتيف ماشي بوزيتيف. دونك هنا عندنا ديتراكتور، عندنا ريتوركي، عندنا سوبوزي. دونك راح يجي كونتر هادية. ياك راح يجي كونتر المؤيدين. من بعد عندنا هنايا لا كونكلوزيون فيها لو بوين دو فيو دو لوتور. دونك فيها راي تاع الكاتب اللي راح يكون معارض لا تيز ادفيرس. ياك هادي هي لا تيز ادفيرس. دونك هنا واش راه يدير؟ راح يمدلنا مع الاول لو بروبليم بوزي، ومن بعد
رأي المؤيدين، ومن بعد لا ترانزيسيون رأي المعارضين، ومن بعد رأي الكاتب اللي راح يكون ضد الرأي تاع لا تيز ادفيرس. ياك نديرو ان اكزامبل هنايا مع السوجي تاع باك 2013 تاع الشعب العلمية. دونك هنايا باغ اكزومبل قالك la célébration d'un anniversaire est un moment de joie, de partage. À cette occasion on glorifie la naissance et les parents d'un être dont c'est l'anniversaire. Donc هنا remarquina ويهضرنا على l'anniversaire. Donc le problème posé هي الاحتفال بعيد الميلاد. هاوليك اوكي. من بعد بدا هنا قالك ces célébrations comme les mariages, les fêtes d'année, encore les fêtes religieuses sont à l'occasion de rassembler ce que l'on perd vite vu pendant l'année. ومن بعد جوسكا من هنايا حتى لهادية حتى لهنا راهو يمد في لي زارغومون. هادو لي زارغومون كامل راهم بور الاحتفال بلانيفرسير ياك. ومن بعد جا لهنايا قالك سوبوندون هاي ليك لا ترانزيسيون ياك. ترانزيسيون سوبوندون قالك فيتي ان انيفرسير n'est pas hypocrite. Donc هنا شوفوا ديريكتومون كي سوبوندون عارض هاد الفكره ديريكتومون. دونك عارض كاع واش كاين هنايا. دونك جا كونتر قال لهم كي تحتفل بانيفرسير ماشي عفسه هيبوكريت شنو خصهم ياك. دونك قال لك pourquoi profiter d'une date précise pour avouer aux êtres aimés les sentiments qu'on leur porte. قال لك علاش نبروفيتيو شغل في دات معينه باش نقولوا للناس اللي نحبوهم باللي نحبوهم يعني. دونك تشوفوا هنايا باللي راهو بدا يجي كونتر ياك. دونك هنايا راح تكون لونتيتيز راح يكونوا لي زانكونفينيون تاع لانيفرسير. دونك il va s'opposer هنايا داكور. بعدين نجيو من تحت هنا كامل اونفان هنايا راح يكون لو بوين دو في دو لوتور. هنا في لا كونكلوزيون قالك souhaiter un anniversaire c'est entretenir la nostalgie du temps qui passe. Donc c'est compter les années passées alors qu'il faudrait se tourner vers le futur. Donc هنايا l'auteur راهو جا contre la thèse adverse. Donc جا contre رأي تاع المؤيدين تاع الفكرة ياك. توجور يجي contre la thèse اللي تكون هنايا. هنايا درت لكم ان اكزامبل فيت في يعني باش تفهموا لو بلان تاع لو ديبا تاع دو بوين دو فيو. دونك سي بور سا ما تعمقتش فيه بيان. راح نشوفوا النوع الثاني تاع لو ديبا اللي هو لا كونسيسيون. دونك في لا كونسيسيون هنايا دوك نشوفوا لو بلان تاعها كيفاش داير. دونك في لا بروميير بارتي راح يمد لنا لا تيز دي زوتر. دونك هنا لا تيز ادفيرس اللي هي الرأي تاع الاخرين ياك، ويمد معاها ان ارغيومون ولا زوج. من بعد لا دوزيام بارتي راح يكون فيها زوج لي موفمون ياك. في الموفمون الاول لوتور راح ياكسبتي لا تيز ادفيرس، ياكسبتي راي الاخرين ياك. باغ اكزومبل يقول وي ياك، ومن بعد يمد ان ارغيومون دو لا تيز ادفيرس، يمد لنا ان ارغيومون من هنايا. بعد دوزيام موفمون سوبوزي افيك دي ارغيومون سوليد كو دوني بار اوتر لا تيز ادفيرس. دونك هنايا راح يجي كونتر. دونك il va s'opposer مع الاول il va accepter ومن بعد s'opposer. ومن بعد لا troisième partie هي la conclusion. هنايا l'auteur قال لك conclut en donnant son point de vue qui s'oppose contre la thèse adverse. دونك هنا l'auteur راح يمد لنا الرأي تاعو اللي راح يكون معارض لا thèse adverse هادية ياك، اللي هي le point de vue des autres. دونك نجيو نلخصو في la concession واش عندنا. دونك عندنا رأي الآخرين مع les arguments، ومن بعد لوتور راح ياكسبتي رأي الآخرين ويمد ان ارغيومون، ومن بعد راح il va s'opposer دونك راح يجي كونتر، ومن بعد كي يجي يدير لا كونكلوزيون تاعو راح يمد رأي تاعو اللي راح يكون معارض تاع لا تيز دي زوتر اللي هي لا تيز ادفيرس. يعني دوكا نجيو هنايا نديرو ان اكزومبل هدايا باش تفهموا خير. دونك هاد التكست مديتو لكم ديجا. Donc, Jean-Jacques Rousseau a confié ses 5 enfants aux enfants trouvés, organisme qui correspond aujourd'hui à l'assistance publique. Il a été pour cela l'objet de multiples attaques. Donc, Jean-Jacques Rousseau هدايا خلى ولادو في 5 في enfants trouvés، يعني وين نقولوا شغل هذوك اللي خلوا ولادهم ياك، هي منظمة تاع هذوك اللي خلوا ولادهم هما يشدوهم كيما نقولوا ميتم ياك. من بعد il a été pour cela l'objet de multiples attaques. Donc اتاكاوه بزاف قاعد خلى ولادو اوكي. دونك هنا نورماركيو هذا هو الرأي تاع الآخرين. هنا رانا في لا بروميير بارتي داكور. من بعد هنا واش دار قالها وي مادام جي مي مي زونفون او زونفون تروفي. دونك هاوليك بدا هنا قال وي مادام. دونك نشوفوا وي هادي هنا إلا اكسبتي لوتور اكسبت ياك. ومن بعد راح يمد دي زارغيومون داكور، يمد دي زارغيومون. ومن بعد il va s'opposer
هنايا هاولي قالها جو غان او جور لا جورني مون با افيك اسي دو بين، يعني هو قالك بالسيف باش نجيب خبزة في النهار، يعني كومون نوغير جو انكور ما فامي. دونك كيفاش هو يقدر راح يوكل لا فامي تاعو كامل، يعني ولادو في خمسة، هو بالسيف باش يجيب خبزة في النهار. دونك هنا بيسكيل فا سوبوزي، دونك راح يمد دي زارغيمون. هنا يقولها علاش خلا ولادو، دونك واش من الحاجة اللي خلاتو باش خلاهم. ومن بعد هنا راح تكون عندنا تخوازيام بارتي اللي هي لا كونكلوسيون. لوتور راح يمد لنا الرأي تاعو اللي راح يكون معارض تاع الرأي تاع لا تيز ادفيرس. دونك هنايا هاوليك لا كونكلوزيون قالك nourrir moi mes enfants et leur mère du sang des misérables. Alors non madame, il vaut mieux qu'ils soient orphelins que d'avoir pour père un fripon. Donc هايليك هنايا l'auteur هاو جا contre la thèse adverse، ياك قالها نو مادام، قالها il vaut mieux يقعدوا يتامى ولا يكون عندهم بويهم محتال، ياك. دوكا كي نجو نلخصو هدايا كامل، شوفوا بلي هدايا جون جاك ريسو قالك خلا ولادو في خمسة في الميتم ومن بعد اتاكاوه. دونك هنايا عندنا لا تيز دي زوتر، رأي تاع الاخرين، ياك. ومن بعديك هو هنا بدا لوتور الى اكسبتي، دونك هاو قالها وي مادام، قالها صح حطيت ولادي في زونفون تروفي. دونك قالها صح هنايا الى اكسبتي، قالها عندك الحق، ياك. ومن بعد هنايا راح يهضر لها لا، قالها فو كونيسي ما سيتوياسيون، دونك قالها تعرفي لا سيتوياسيون تاعي. قالها اصلا انا هو باش يجيب خبزه في النهار، يعني بالسيف باش يجيبها، قالك كيفاش نوكل لا فامي تاعي. دونك هنا لوتور يفا سوبوزي، دونك هنا قالها وي، ومن بعد راح يمد لي زارغيمون علاش خلى ولادو، داكور. بعد هنا مع لا كونكلوزيون قلنا جا كونتر، هايديك قالها نو، داكور. Donc il a accepté, il va refuser, il dit contre la thèse adverse. D'accord? Donc on va le plan de la réfutation, le débat. Donc il y a une réfutation, il y a une première partie, la thèse adverse, ce qui pensent les autres. Donc on a il plus un argument, ma exemple. La deuxième partie, l'auteur refuse la thèse adverse. Il met les arguments, les exemples. Donc il y a la réfutation. ماشي كيما لا كونسيسيون. لا كونسيسيون il va accepter من بعد il va s'opposer، راح يجي كونتر. بصح هنايا في لا ريفيتاسيون لوتور راح يجي كونتر ديريكتومون حيكون كونتر، داكور. ومن بعد في لا تروازيام بارتي لوتور سوبوز على تيز ادفيرس، راح يمد الراي تاعو اللي il va s'opposer على راي الاخرين، راح يجي كونتر الراي تاع الاخرين. مور ما شفنا هاد النصوص في ثلاثه روماركينا باللي في لا ريفيتاسيون لا كونسيسيون اشتركوا فيها في اللي هي لا تيز دي زوتر، يعني الرأي تاع الآخرين، يعني في لا بروميير بارتي. ومن بعد كاينة عفسة يشتركوا فيها في ثلاثة، لو ديبا تاع دو بوان دو فيو و لا كونسيسيون و لا ريفوتاسيون اللي هي لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون توجور راح يكون لوتور يمد الرأي تاعو اللي راح يكون كونتر لا تيز ادفيرس، ياك. دوكا نشوفوا الكونتوندو تاع الديبا. دونك هنايا تاع لو ديبا دو دو بوان دو فيو، ياك. دونك كونسيرنون هادي الانتروداكسيون هادي تقدر تكون ستاندار، ياك مع لي تروا تستعملوها. دونك نقولوا لو تكست اي دو تيب ارغيمونتاتيف كي بارل دو، من بعد نديرو الموضوع، ومن بعد ايتيكري بار نديرو لوتور، اكستري دو نكتبو لا سورس، من بعد لو تكست ايتا فيزي ارغيمونتاتيف، ياك. نقولوا ارغيمونتاتيف ولا ارغيمونتاتيف بور كونفينكر، d'accord. بعد نجو هنا نشوفو في الديفلوبمون قالك dès le début l'auteur annonce que le document oppose deux points de vue. donc هنايا كي تكونوا سيغ بلي هذاك سي ان ديبا تاع دو بوين دو فيو، فيه رأيين، ياك. ما تقولوا il commence à rapporter les arguments utilisés par les partisans de. donc تاع هنا تبداو بالمؤيدين دو، ديروا لهنا الموضوع تاع النص. par exemple la publicité ça veut نقولوا par les partisans de la publicité qui annoncent que بعد هنا نديروا les arguments. بعد cependant les détracteurs déclarent. donc تجيبوا هذيك لا ترانزيسيون اللي عطاوها لكم. من بعد المعارضين ديكلار وديروا لي زارغيمون تاعني هنايا، اوكي. ومن بعد موراها ديروا لا كونكلوزيون تاع لوتور، راني نسيتها هنايا. دونك ديروا il conclut، وهنا ديروا رأي تاع الكاتب، ياك، اللي راح يكون كونتر لا تيز ادفيرس. من بعد الشعب كامل يحبسوا هنايا. بقالنا هاد لا بارتي تاع لي لونغ عندكم لا بارتي كريتيك. هنايا راكم رايحين تمدوا الرأي تاعكم، ياك. تقولوا بيرسونيلمون جو فوا كو، ومن بعد تمد الرأي تاعك في
في الموضوع هذاك ياك. بون هذا ما كان مع لو ديبا. انا كملنا كامل لا ريفيزيون جينيرال تاع الفرنسي، كملنا تاني اسبانيول، وكملنا لونجلي. دونك اونجلي بقات بك واحد لا فيديو قلت لكم نديرها لكم تاع نمد لكم دي زاستوس كيفاش تحلوا السوجي. دونك نشوفكم بروشينمون مع لا فيديو تاع لونجلي. نانونسيكم فيسبوك وفي انستغرام وكتاش نديرها. اي بون كوراج.